السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أفضل الوسائل التي تستعين بها بعد الله عز وجل في القضية إظهار تناقض خصمك في الدعوة. دائما ننشغل بإنكار وإقرار وجاب الشاهد وشيخ الشاهد والشاهد ولوائح طويلة رايحة جاية وجواب ودعوة، ولكن نغفل عن بعض الأمور المهمة. طبعا لا شك مناقشة الشهود والإقرارات والإنكار والأدلة من أهم الأمور، لكن أحيانا مع كثرة الدعوة، أحيانا مع كثرة الكلام وكثرة الضبوط وكثرة اللوائح، لو ركزت تجد تناقض للمدعي أو المدعى عليه، تستطيع أن تستغل هذا التناقض استغلالا حسنا في دعواك. يعني كيف؟ أذكر مرة من مرات في إحدى القضايا ورقة واضحة جاء المدعى عليه ينكر إنكار يعني سيء جدا، كان يقول والله هذا غير صحيح، هذه الورقة القصد منها كذا وكذا وكذا. كيف الآن تستغل هذا الإنكار؟ جيت قلت يا شيخ إذا كيف يقول الآن القصد من الورقة كذا وكذا وكذا، هو طبعا مثلا ينكر الشراكة. طيب كيف في الورقة نفسها موجود أرباح، آلية توزيع أرباح كذا كذا كذا، كيف الآن يقول القصد من الورقة كذا وفي الورقة منصوص على آليات توزيع الأرباح و إلى آخره؟ كيف يعني كيف ينكر؟ وبالفعل لما وجهت الدائرة السؤال للشخص هذا بدأ يحور ويدور، لا القصد كذا، لا ما كان المقصود كذا. فدخلنا إلى مرحلة أخرى وهي أخذ هذا التناقض كقرينة في الدعوة، وبالفعل هذه القرينة مع أدلة أخرى أنتجت حكما في الدعوة ولله الحمد. إذن المراد من ذلك حاول تركز على الدفوع والردود التي تكون من الطرفين، دائما تجد فيها أمور مؤثرة. يعني أحيانا، وهذه قضية مرت بي، قضية كان الشخص يطالب بأجرة عقار، وكنا نقول يا شيخ استلم العقار، استلم من قديم، فكان في نزاع في الأجرة وأخذ ورد وجبنا شهود على التسليم والاستلام. سبحان الله تمسكنا بجزئية من الجزئيات كانت مؤثرة. كان المدعي في نفس الدعوة اللي يطالب فيها بالأجرة وهو ليس له أي حق في الأجرة لأنه استلم العقار، ذكر جملة من التلفيات في العقار. هذه نقطة مهمة والدائرة ركزت عليها وسألت المدعي كيف يدعي التلفيات ويطلب التعويض عن التلفيات وهو ما استلم العقار، العقار مغلق. إذن هو يقول أن العقار معكم ما استلمناه، إذن كيف يدعي تلفيات والعقار عبارة عن مكان مغلق؟ يعني ما هو مشروع تجاري ولا سوق عشان يقول أنه والله بالفعل أني أنا دخلت وشفت. هذا التناقض من الأمور التي تركز عليها في الدعوة. أحيانا التناقض مو بشرط يكون تناقض واضح زي اللي مثلت لكم به، أنه إقرار وإقرار وتناقض بين الإقرارين. أحيانا في سياق الكلام يتكلم بكلام كثير ثم في أثناء الكلام تقدر تمسك بعض الجزئيات تستفيد منها. يعني مثلا في واحدة من القضايا هذا شخص وقع شخص أجنبي بسيط عادي على سند لأمر قيمته أكثر من $1,000,000. هذه من الأمور اللي فيها تناقض وفيها أمور غير منطقية. طبعا متى ظهر التناقض؟ لما قلنا له وش السبب؟ قال والله كانت في مشروع تجاري ومدري ايش. طيب كيف سلمت المبلغ؟ قال والله سلمته كاش. الآن أنت دورك أنك تبرز التناقض. كيف يسلم مبلغ كاش $1,000,000؟ وين يجيب الكاش أصلا $1,000,000؟ من يعطيك $1,000,000 كاش؟ كذلك كيف تسلم شخص أجنبي وانت تقول أنك ما تعرفه $1,000,000؟ انظروا كيف هذا التناقض يكون له أثر في تغيير مسار القضية وإقناع الدائرة القضائية. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.